وبزاف عايروني بيه، قالوا لي كترفس بيه، كترفس بيه. ياه، راك راه انترنت، les réseaux sociaux راه شابعه ايغو. والصابيري respect ليه في هذه القضيه، ديمون صدق راجل بزاف. From beaches to back streets, you'll be sure to find a game almost anywhere you look. And from this production line has emerged some of Africa's finest players. انا باغي لهيه هنا، خسرت فاش ما لعبتش كره، فاش ضاع ليا حلمي، حيت الحلم كيتولد معاك مع الحياه. لا ضاع لك داك الحلم، حياتك متي، تبقى بالجسد انت كتشوف احلامك ضايعه، تبغي تلعب كره. انا راه ماشي باغي هادشي، انا هادشي راه هو باغيني. جيرارد بيكاو، ها هو جيرارد بيكاو، ها هو. جيرارد. How are you, Liaz? How are you? Good. Very good. Merci. Muchas gracias. دخل، بدا تدخل من دابا. وهذا ال live شحال كان واعر، هذا ال live هذا ما يمكنش. هاكا زكريا. دعوا معايا الدراري ما ندخلش الحبس، مصيبه. تعرف نقطع stream، والله غنهبط نعس. فاش كطيح البقرة كيكثروا الرفاسه، ماشي الجناوه. كي باغيين يرفسوا، باغيين يرفسوا، ما باغيين ماشي. وكنا جناوه، كنا جناوه. كاينه والله، كاينه بالله، وحق الرب الا كاينه بالله. القضاء يؤخر ملف المالكي المتابعة بالتحريض على الكراهية والتهم أخرى إلى جلسة أكثر. غيبان واحد أخرين عاوتاني. انه السي الياس الحظ اللي عنده هو انه جاء كالنقطة التي افاضت الكاس. الانسان كيزلق بلسانه، وحنا هاد السيدة الله يعمرها دار وجا الهيت بزاف. نحب الامازيغ، نحب الريف، نحب جميع مكونات هذا المجتمع. باقي ما واعيش بالشهرة اللي عنده. واش قالها؟ واش هنا ما نظنش. حاولوا تعذروا داك السيد. عنده في دماغه ذره ديال التفريق، بحال مثلا الفيديو تيعجب تحذيره من انه شي نهار يغلط الفريق التقني ديال البطولة. في شي فيديو حط الخريطة بالخط الوهمي للانفصاليين، وعطى دقيق جدا ما يفكر فيه غير اللي عنده غيره وحب كبير لهاد البلاد الشريف. عزيزة هي وماليها، وبلاد المغرب كانوا فيها. عزيزة هي وماليها، ديما ديما. واحد commentaire شفتو من عند واحد مؤثر، تلاحت الفيديو ديال اش كيقولوا ليه، ديال شاولين ديسك، وجاو هجموا واحد الفئة، جاو هجموا وبداو كيقولوا، كيضحكوا، فهمتي، كيضحكوا على الديسك، كيقول لك واش في نظركم القاضي غيسمع لهاد الديسك؟ بنادم راه فاهم ال concept بالغلط. واش في نظركم هذاك الديسك دار القاضي؟ واش في نظركم بارطاجينا هذاك الديسك باش يسمعوا القاضي؟ هذاك الطريقة من الطرق انك توصل الهضرة لبنادم وتعاود القصة لبنادم اللي كيتفرج، الراي عام. حيت دابا حاليا انترنت فيها واحد النسبة كبيرة ضد الياس، وفيها واحد النسبة كبيرة اللي الحمد لله مع الياس، ياك؟ هذوك النسبة اللي ضد الياس الاغلبية فيهم ما كيعرفوا والو، عارفين only هذوك الكليبات ديال الطليعة. Donc هذاك الفيديو اللي تلاحت الاولى اللي جاو الروابا تساندوا معنا فيها، وهذاك الكليب اللي ديال شاولين اللي كيعاود les paroles، كيعاود القصة، راه طريقه من طريقه الوسيلة باش توصل واحد الهضرة وتبدل الراي عام وتعطي واحد ال curiosité انه يجي يدخل يشوف. واو، راه كاين ما في خباروش هذوك الاعمال الخيرية اللي كان كيدير. وبزاف عايروني بيه، قالوا لي كترفس بيه، كترفس بيه. ياه، of course زادوني followers، of course زادوني نايبات، ولكن كن assumer. النهار الاول اللي جيت وقفت، راه حتى واحد راه كنطلب، راه بقى لي بنادم بقى لي باش بنادم يجي يبارطاجي الفيديوهات. بنادم بزاف ما بغاوش يكونوا في الواجهة، بنادم بزاف قلت ليه واش ديروا collaboration، قال لي لا. احنا غنشوفوا بعدا هاد الفيديو هادي شكون اللي بارطاجاها. دخل معاك بالله والنبي رسول الله التراش ميشا officiel جو بوي، قول لي شكون اللي بارطاجا من المؤثرين، بارطاجات في ستوريات هاد الفيديو هادي اللي تبارطاجات. كتب لي عافاك، هو راه عارف شكون. خلوني ساكت الدراري، انا ما كنبغيش. ماشي وقت هادشي، غير من بعد ان شاء الله ملي يخرج الياس داكشي عاد نهضروا، وديك الساعة نفرش للنايمز ونفرش كلشي. كملوا الفيديو. الراية الحمراء، النجمة الخضراء، ديما عالية وغتبقى عالية فيها بالروح. الياس المالكي، الاسطورة الحيه، اسطورة streaming المغربي الياس المالكي، اللي دائما عودنا في اللايفات ديالو يبين الحب ديال الملك بلال وكذلك الوطن والشعب. الياس المالكي اللي دائما كيقدم يد مساعدة للناس اللي مراض، كان دائما كيبث السرور والبهجة على الوجوه ديالهم. الياس المالكي كذلك كيتعاون معاهم ماديا باش يقدر انهم يديروا عملية جراحيه. الياس المالكي كان السباق باش يقدم يد مساعدة ماديا ومعنويا للناس الحوز. الحرية الياس المالكي. علاش كتقول بوكسعه ولد القحبه؟ بوكسعه هو اول واحد وقف في l'autoroute باش يبارطاجي معايا. علاش كتعرف بوكسعه؟ بوكسعه اي حاجة طلبتها منه جا دارها في البلاصه. انت حمار، انت راك حمار. من اكبر الدراري اللي وقفوا معايا النهار الاول عندك بوكسعه صابيري، واخا كنت مخاصم معاه عيط ليه جا في البلاصة sur place. من اكبر الدراري اللي وقفوا معايا نقول لكم نيشان عندك فودكا، ديمون صدق راجل بزاف، sachant ان الدراري ديال اللي كنت متبعين الياس كانوا شابعين فيه معيور شي يامات عقلتو، ولكن وقت الرجال بالرجال، حق الرب الاله الرجال بالرجال. حيت نتوما ما كتشوفوش شنو واقع في واتساب، وما كتشوفوش ان بنادم كيطيح من l'ego ديالو باش يمشي يعيط لبنادم ويمشي يتصل بهذا. راه نتوما ما كتشوفوش هذا الشيء. راه انترنت، les réseaux sociaux راه شابعه ايغو، راه شابعه ايغو. راه خاصك تطيح من l'ego ديالك وتمشي تتصل بهذا وتتصل بهذا وتتصل بهذا. عندكم تسحبوني انا عندي واحد 2 مليون ولا شي حاجة باش نمشي نتصل بنادم. راه بنادم ملي كتكتب ليه message حتى كيشوف عندك 2 مليون ولا 2 مليون كيحترمك. وحق الله ما كذبت عليكم، mais الدراري ملي هضرت معاهم هادو في البلاصة sur place، sur place، والله يكثر خيرهم، حيت تما بنادم كيوقف معاك. والديمون اقسم لكم بالله الدراري وحق لا اله الا الله من الدراري اللي تقاتلوا بزاف، ما غاديش نقدر نسيتي لكم كلشي كاع les names، من الدراري اللي تقاتلوا وخدا ال hate وخدا المعيور وخدا، ولكن هانيه peace. والصابيري respect ليه في هذه القضيه، ان في هذيك الوقيته اللي حنا باقي النقاشات اللي ça fait 3 ans كاين واحد النقاشات، وهادشي ما كيتخباش في الانترنت، راكم كتشوفوا كلشي. mais sur place صيفط ليا انا معاك، respect، فهمت. داناس هو كنت مناقش معاه ملي كان مع راك شفتوها في الفيديو، راه دخل برك قال لك الدراري خاصكم، فهمت. كاين شي وحدين ما جاوبوش كاع، داروا راسهم بحال ما شافوش ال message كاع، وكاين شي واحد جوج فيهم طلعت ليا vue، mais هانيه peace، من حقهم. غير المرة الجاية ملي غنكونوا دايرين شي RIP ولا شي قلوه ولا شي حاجة وغيجي وغيقول لي بغيت هادي ولا بغيت هادي ولا بغيت هادي، نقول ليه هاك اسكريني ليه ونلوح ليه هاك.